السلام زوينات، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد 5 القفيطنات نشاركهم معكم، كنتمنى يعجبوكم. ما تنساوش لايك للفيديو واشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش دائما يوصلكم اي جديد. هنا اول قفطان اللي بديت لكم به هنا بهذا اللون ديال ال turquoise اللي زوين، مخدوم بالتنبات، كيجي simple ومخدوم بالسفيفه ديال الصقلي كيف ما كتشوفوا، كيجي زوين. الصمطه يعني الا بغيتو ديروها من الثوب او لا بغيتو تصيبوها عند المعلم، جات يعني différent. هنا عاوتاني هذا اللون الاسود، العشاق اللون الاسود كيجي غزال. هذا مخدوم فقط بالكريب والمسلم كيف ما كتشوفوا، والتنبات فهو يعني مخدوم السبوله رقيقه بالتنبات، كيجي زوين وكيجي خفيف والمنظر يا سلام. فانا كنشارك معكم موديلات، الانسان اللي كيبغي يخيط دائما كيتلف، فكنتمنى ان هاد الموديلات ينالوا الاعجاب ديالكم. هنا هاد الموديل عاود في الاحمر، الكمام ديالو كيجيو pattes d'éléphant، كتشوفوهم كيجيو واسعين منبتين، مخدوم غير بالسفيفه والتنبات، يعني من التنبات كيجي مع السفيفه. اللون اللي مخدوم به foncé باش هكا كيبان التنبات مخدوم بالكرونه، جا يا سلام. والمضام طبعا راه هادو هما المضام اللي خارجين دابا، هما هادو كيجيو راقيين في اللبسه وزوينين بزاف. I like. هنا هذا مخدوم بالتليجه ومخدوم بالكريب والتنبات. بالنسبة للثوب الكريب والتليجه واحد التناسق اللي زوين بزاف. السفيفه شفتوها مخدومة في نفس اللون، بحق التنبات راه مخدوم في جوج ديال les couleurs، ولكن جا زوين بزاف. عجبني هذا اللون. حتى الكمام، بالنسبة لطريقه الكمام، الكمام مخدومين بالتليجه وغير الجباده، يعني من جهة اليد مخدومين غير بالجباده. وهذا مخدوم يا ربي مشات لي السمية الكريب اللي خرج هذا العام المشرط، قفيطين simple مخدوم بزواق المعلم. كنتمنى هاد المجموعة اللي قدمت لكم تعجبكم. ما تنساوش الاشتراك في القناة، والى عجبوكم بحال هاد الفيديوهات قولوها لي نبقى ننزلهم لكم ان شاء الله. يا ربي تصبحوا على خير حيت سجلتو في الليل.